الخطوة السادسة والقبل الأخيرة لحل مكعب روبيك، وهي رايت عكس عقارب الساعة، فرونت مع عقارب الساعة، رايت عكس عقارب الساعة، باك تو، رايت مع عقارب الساعة، فرونت عكس عقارب الساعة، رايت عكس عقارب الساعة، باك تو، رايت تو. إذا والمطلوب منها تمام أن نصل إلى هذا الشكل، وهو الوجه السفلي مكتمل زائد الصفين الطبقتين الأولتين الأولى والثانية زائد الوجه العلوي، وأن يكون الصف الأخير أو الطبقة الأخيرة بها في كل وجه عنصر واحد فقط غير صحيح، وعنصر واحد فقط غير صحيح، عنصر واحد فقط غير صحيح، ونجد على الأقل أو على الأكثر وجه واحد صحيح. هنا في هذه الحالة سوف نجد أن في الطبقة الأخيرة يوجد أكثر من عنصر مختلف في الطبقة الأخيرة. هنا الوجه مكتمل، الطبقة الأولى، الطبقة الثانية، الوجه العلوي، الطبقة الأخيرة غير مكتملة وبها أكثر من لون مختلف. إذا في هذه الحالة ننظر في كل وجه، سوف ننظر في الكورنرين، إذا وجدنا لونين متشابهين فسنطبق على الالجوريزم. هنا لون مختلف لون مختلف، هنا لون مختلف لون مختلف، هنا ليسوا مثل بعض، هنا أحمر وهنا برتقالي، هنا لا ننظر إلى المنتصف ننظر إلى الزوايا، هنا أزرق أحمر مختلفين، هنا أخضر هنا أخضر، هنا متشابهين. إذا وجدنا لونين متشابهين نضع اللونين المتشابهين في الخلف ونطبق الالجوريزم السابق. نضع اللونين المتشابهين في الخلف هكذا هكذا ونطبق الالجوريزم. رايت عكس عقارب الساعة، فرونت مع عقارب الساعة، رايت عكس عقارب الساعة، باك نستخدم باك هكذا، باك هنا هنا باك تو، باك تو، رايت مع عقارب الساعة، فرونت عكس عقارب الساعة، رايت عكس عقارب الساعة، باك مرة أخرى، باك تو، رايت تو. سوف نحصل الآن على كورنرين متشابهين في كل وجه، كورنرين متشابهين كورنرين متشابهين، سوف نحصل على وجه مكتمل هكذا. إذا سوف نحصل على وجه مكتمل على الأقل واحد أو على أكثر، وسوف نجد في 3 أوجه عنصر واحد فقط غير مكتمل. هنا 1 2 3. إذا بعد تطبيق هذا الالجوريزم، وهذا هو المطلوب. في حالة إذا لم نجد لونين متشابهين في الكورنرين ماذا نفعل؟ هنا مختلفين، أخضر برتقالي، أخضر أزرق، برتقالي أحمر، مختلفين، أزرق أخضر مختلفين، أحمر برتقالي مختلفين. في هذه الحالة لا يوجد لونين متشابهين، فبالتالي نطبق الالجوريزم من أي مكان موجود، من أي مكان، من هنا من هنا من هنا. سوف نطبق رايت عكس عقارب الساعة، فرونت مع عقارب الساعة، رايت عكس عقارب الساعة، باك تو، رايت مع عقارب الساعة، فرونت عكس عقارب الساعة، رايت عكس عقارب الساعة، باك تو، رايت تو. بعد تطبيق الالجوريزم سوف يظهر لي على الأقل وجه واحد به لونين متشابهين في الكورنرين، هنا مختلفين، هنا مختلفين،
هنا مختلفين وبهم أكثر من لون مختلف، أكثر من لون مختلف. وهنا متشابهين، الكورنر متشابهين، لا ننظر للمنتصف. إذا الكورنر متشابهين. في هذه الحالة نضع اللونين المتشابهين مثل الحلقة السابقة في الخلف هكذا. إذا في حالة عدم تشابه أكثر من لون يوجد أكثر من لون مختلفين، أكثر من لون مختلفين في هذا الوجه، أكثر من لون مختلفين. إذا هنا أورنج وأحمر مختلفين عن هذا الوجه، لونين. إذا هنا في هذه الحالة نضع اللونين المتشابهين في الخلف ونطبق نفس الألجوريزم الخاص بهذا الخطوة السادسة، وهو رايت عكس عقارب الساعة، فرونت مع عقارب الساعة، رايت عكس عقارب الساعة، باك تو، رايت مع عقارب الساعة، فرونت عكس عقارب الساعة، رايت عكس عقارب الساعة، باك تو، رايت تو. سوف نحصل أنه في جميع الأوجه لونين متشابهين في الكورنرين، لونين متشابهين في الكورنرين، لونين متشابهين في الكورنرين، ووجه واحد بالكثير متساوي. جميل. إذن اكتمل لدينا وجه كامل وثلاث أوجه بهم عنصر واحد فقط غير مكتمل، مثل الشكل المطلوب، وهو الشكل المطلوب عنصر واحد، وجه واحد مكتمل وثلاثة غير مكتملين ينقصهم واحد فقط، كويب واحد فقط غير مكتمل، هكذا هكذا هكذا. إذن الخطوة السادسة تعرفنا عليها، طريقة حلها وأغلب حالاتها. إذن يتبقى الخطوة الأخيرة سوف نشاهدها في الفيديو القادم.